السلام عليكم البنات، معكم أسماء من قناة عالم أسماء لغسل بيو. هذا أول فيديو ليا، نتمنى يعجبكم وينال الإعجاب ديالكم وتستافدوا معايا في بزاف ديال الحوايج. المهم اليوم جيت ندير معكم تجربتي مع شعري، حيت لحقاش كان تيطيح لي بزاف خواليا من القدام ولاو لي فراغات اللي هما كبارين بزاف، والحمد لله دابا كما كتشوفوا راه ما بقاش بزاف. انا نحاول نحط لكم التصويره ديالتي كي كان شعري، ها هما الخلفات ناضوا ليا الحمد لله. من هنايا بدا كيعمر، يعني ما بقاش كما كان. نوريكم لي برودوي اللي كنت كنستعمل وشنو درت ليه وبعض النصائح باش ما بقاش كيطيح ليا وباش رجع ليا الحمد لله مزيان. وتبعوا معايا على فيديو حتى الاخر وان شاء الله تستافدوا معايا. وما تنساوش تخليو ليا لايك وتخليو ليا ابوني. و ودابا غادي نوريكم لي برودوي اللي كنستعمل قبل من الدوش. اول حاجه كنستعمل هاد الزيت هادي اللي فيها العشوب، كتجي بحال هكايا فيها العشوب. ومن بعد منها كنشقق راسي مزيان بها، وكندير بلاستيك وكنخليها 3 ديال السوايع. ملي كندخل الدوش لي برودوي اللي كنستعملهم هو هذا شامبوان ديال الدراري الصغار. هذا الصراحه زوين بزاف، جا ليا مع شعري وخفيف على الشعر، ما فيهش، هو 95% ناتورال وما فيهش لا سيليكون لا بارابين لا كولورون لا حتى شي حاجه. زوين بزاف والثمن ديالو مناسب. من بعد منها كندير هاد الماسك هذا ديال الترادو ديال لافوكا، هو كنستعملو زوين بزاف كيرطب هاد لي بوينت. وكما قلت لكم البنات كنستعمل من مورا هذا ديال بونتين ديال سوبر غذاء، حتى هو زوين بزاف صراحه، واعر بزاف، حتى هو اللي عاون باش الاطراف ديال شعري ما يبقاوش هكايا شويه حرشين، يعني كيرطبوهم واعر بزاف. وملي كنخرج من الدوش كنحاول ما نديرش فوطه، كندير هزي في حياتي ولا شي تيشيرت ديال القطن حتى كينشف ليا شعري شي شويه. واهم حاجه ما كنمشطش شعري كاع بصفه نهائيه في وسط الدوش، يعني كنفكو مزيان في الاول وعاد كنخرج وكنشفو شويه كينشف، عاد ديك الساعات باش كان نمشطو مزيان. وبالنسبه للمشطه اللي كنمشط بها هي هذه، الصراحه رطيبه بزاف وما كطيحش الشعر ولا كتنتفو، كتسرحو بواحد السهوله زوينه، والثمن ديالها رخيص بزاف وزوين. وباش ملي كنخرج من الدوش كنستعمل واحد السبراي اللي الصراحه واعره بزاف، هي اللي ساعدتني باش خرجوا لي هاد الخليفات هادو. صراحه ملي كنديرها كنحس بالفروه ديال راسي، يعني منتعشه، اللي هي هاد السبراي هادي صراحه واعره بزاف، واعره بزاف ومطهره للراس، وفيها لي فيتامين، فيها الزيت ديال الجوجوبا وفيتامين بي 5، حتى هي واعره الصراحه زوينه بزاف. كنرشها ملي كيكون شعري باقي فازك شويه، كنرشها مزيان. وكندير واحد الزيت اللي خديتها من الوصفات ديال قمر حمدان، اللي الصراحه واعره بزاف وصلحت ليا شعري كما كتشوفوا، ما بقاش ليا فيها بزاف، بقى ليا فيها واحد شويه. الا بغيتوها راه كاينه في القناه ديالها، ولا بغيتوني نعاود نديرها لكم ما كاينش مشكل. المهم هاد الزيت هادي خطيره واعره كما قلت لكم. هاد الزيت هادي واعره بزاف صراحه، نتمنى تجربوها، راه كاينه في القناه ديال قمر حمدان. السيروم ديال الشعر من بعد الدوش واعر بزاف، ها هو راه تقاد ليا وزوين بزاف، كيرطب لي شعري. كنديرو حتى هو منين كيكون شعري يلاه شويه نشف كنديرو. ومنين كندير داك الزيت وداك من بعد منها كندير هذا ديال لي بوينت، حتى هو الصراحه واعر بزاف، يعني بالنسبه ل بغيت ندير السيشوار ولا البلاك ولا شي حاجه، ولا بلاش كاع مثلا بغيتي هي تبوكلي ولا شي حاجه كندير هذا، حتى هو صراحه زوين، كيخلي ريحه زوينه في الشعر. صافي هادو هما لي برودوي اللي كنستعمل انايا لشعري، لا قبل الدوش ولا في الدوش ولا من مور الدوش، والمشطه اللي كنستعملها. وبالنسبه للدواء اللي كنشرب باش يعاونني باش انه يتحسن لي شعري ويعمروا لي شويه شعري، كاين هذا
فبالنسبه قلت لكم للدواء، كاين هادو لي كومبريمي اللي هما زوينين الصراحه وواعرين بزاف، حتى هما لقيت فيهم نتيجه زوينه. هادي التريتمون ديال شهرين، المهم على حسب نتي شحال كتشربها، حيت انا كنت كنشربها 3 فوا باغ جور، وهي الصراحه زوينه بزاف بزاف. وسمحوا لي على الصداع، حيت لحقاش الميساج كيوصلني. المهم قلت لكم هذه زوينه. منين كملت التريتمون ديال هذه، دزت التريتمون الثانيه ديال هذا ديال الكالسيوم مغنيسيوم الزنك، وفيه فيتامين دي 3. حتى هو صراحه زوين بزاف كما كتشوفوها. هو الصراحه واعرين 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 بزاف. لقيت يعني الفرق، يعني بهاد لي برودوي هادو اللي استعملتهم انايا لقيت الفرق كبير بزاف. فبالنسبه لهاد لي كومبريمي هما اللي قلت لكم يعني زوينين، صلاحوا لي بزاف لشعري، وهما اللي ساعدوني باش انه يرجع لي. الحاجه اللي مهمه في هادشي كامل هو انكم في هاد البيريود هذا اللي نكونوا كنعالجوا شعرنا، يعني نحاولوا ما امكن اننا ما نصايبوش شعرنا بصفه نهائيه. نحاولوا نديروا له ضفيرات، نحاولوا نديروا له فحال هكا بحال كيما دايره انا. يلاه دوشت ودرت التريتمون ديالي ولويتو فحال هكايا، يعني لا غد لي غادي يجيني بوكلي، وغادي يعني غادي يولي زوين وهكا، باش غنحافظوا على شعرنا ونقصوا عليه شويه السيشوار، حيت داك السيشوار وداك السخونيه ولا البلاك حتى هما راه كيخرجوا لنا على شعرنا الصراحه. يعني نخليوه شويه يرتاح باش هكا نحافظوا على الشعر ديالنا. والتريتمون يعني دير يعني خدمتها. ونتمنى ان هذا الشيء اللي قلت لكم انه يفيدكم. وبالنسبه للشعر ديالنا، منين نخرجوا من الدوش نحاولوا ما امكن ما نديروش الفوطه، يعني نديرو شي حاجه، شي تيشيرت ديال القطن، شي زيت حياتي، حيت لحقاش كما قلت لكم البنات نحاولوا ما نديروش شي فوطه، حيت لحقاش الفوطه كتكون هادي ديالها كتكون شويه بحال لي شويه قاصحه على الزغبه ديالنا، يعني هي اللي كتخلي لينا داك التشنتيف كما كنقولوا حنايا هنايا، باش كيبقى شعرنا واقف وفيه داك الشنتفات هكا خارجين. يعني ملي كنشفوا شعرنا بتيشيرت ديال القطن ولا بزيت حياتي، يعني كتهمد لنا الزغبه. نتمنى تديروا هذا التريتمون هادي. وإلا عجبتكم لا فيديو نعاود ندير لكم عاوتاني حاجه اخرى، وكيفاش كنبوكلي شعري، ولي برودوي اللي كنستعمل باش كنبوكلي شعري، وكيفاش كندير يعني بزاف ديال الحوايج. ونتمنى تعجبكم لا فيديو و... وحافظوا شويه على شعركم. راه الصراحه راه كنتكرفسوا عليه، يعني لي بلاك سيشوار، لي بلاك سيشوار، يعني راه كنخرجوا على شعرنا بمعنى الكلمه، حتى ما كنحسوش حتى كنلقاو. كما قلت لكم البنات، يعني لقيت واحد النتيجه اللي هي زوينه بزاف، ولقيت فرق بزاف. يعني انا التريتمون كامله اللي درتها، لا بالنسبه للدواء لا بالنسبه لي برودوي لا بالنسبه لكل شيء، يعني بديتهم من شهر جوج، ومن شهر جوج لدابا الحمد لله لقيت نتيجه يعني زوينه بزاف. والخلفه ها هي خرجت ليا هنايا هاد البلاصه، هاد البارتي هادي كانت كلها عندي صلعه، وهاد البارتي حتى هي كان شعري كله من القدام خاوي. ها هي حتى هي يعني من هنايا خرجت، يعني خرجت ليا الخلفه، والحمد لله ما بقاش كيطيح ليا بزاف، يعني ملي كنمشطو ما كيطيحليش بزاف. وهادشي اللي كاين. ونتمنى تعجبكم التجربه ديالتي وتستافدوا منها، وتستافدوا من النصائح اللي عطيتكم. ونتمنى ديروا لي لايك باش تشجعوني، باش هكا ندير لكم دي فيديو واحد اخرين ان شاء الله. وما تنساوش ديروا ابوني وديروا لي الجرس باش هكا يوصلكم الجديد ديالي. وشكرا.